هيدي ال Harlem Shake اللي رح تصير الليلة بحديث البلد. قانون اللقاء الارثوذكسي هو تراجع عن فكرة لبنان. زبان صفر. يقبرني جمالي. اسلوب الغنج بصوتي خلقه ولا للاذاعة؟ صياغة السؤال شقيه كثير. بعدك اعزب بوس الارض وما تنسى تشكر الله. الغطس ما بتسمع شتائم ومسبات تحت المي. يوما ما رح سميهم، سميهم باخر حلقة عمول معلوف. شو ال Harlem Shake وليش خلقت؟ حديث البلد الأحد الساعة 10 لتلت المساء على ال MTV. Star by زغيب.